على بالكم هذه الاغنيه تقيسني بزاف. بيسكي نسمعها نتفكر النهار اللي ديت فيه الباك ودرت واحد الحفله. بيسك انا كي درت الحفله الباك تاعي نهار ديتو علقوا لي 4 نجوم. انا 4 سنين باش ديت الباك تاعي الاولى كي فوتها جبت معدل شويه ونجحت، جبت 4.44. الباك الثانيه قال لي الشيخ راك في تحسن ملحوظ واصل، جبت 6.66. والباك الثالث طورت بيان وجبت 8.33. وفي الباك الاخرى جبت 10.86 وطلعت للجامعه ودخلت لافاك. انت اللي ظالين يهضروا لي عليك. في الدخله لقيت بوندرول كبير، مرحبا بك يا زعيم في بريزن بريك. نشوف في روحي مايكل سكوفيلد نورمال باين داخل الحبس، ومن تحت كاتبين واحد بصح كاتبينه بشويه برك بيسك ما يبانش. مرحبا بيك اللي ليك خاطيك واللي خاطيك يعييك. وحنايا كنا في الجامعه تاعنا كي ندخلوا لاسيتي، بيسك لاسيتي هي حلاوه الجامعه، وكان الكابيتال تاع لاسيتي سي الريستو. بصح الحلاوه تاع الريستو تطلع لك السكر، بيسك كي تدخل تلقى هذاك لاشان باش تدخل تتعشى يطيح لك المورال. شوف تعاود حياتك كامل اللي فاتت وزيد تخيل حياتك اللي راح تجي، ما بالك حتى تموت وزيد تتخيل كيفاه وما تلحقش تمشي. تمشي في هذيك لاشان، ولاشان اشكال والوان. كاين حرف اي تروح هاك تلحق، كاين زيكزاك، وكاين وحده زي الزلابيه تروح وتجي ومن بعد ما تجي تلحق ديجا تكون جعت. وعلى بالكم كي تلحق يلحق لك اسمع يا تيكي، يعني مديت لك يا تيكي، يعني مديت لك يا تيكي، قلت لك باك ما يبيعوا لهمش. ويلم تيكي عند تيكي وتيكي عند تيكي، ومع الاخر في الليل تلقاهم مروحين بكل هكا. سمحوا لنا ماكلتكم. حنايا غبنونا لدرجه ثانيه. وقمه التواضع تاع الطالب انه كي يلحق باش يهز البلا يجب ان ينحني امام جلاله البلا. ينحني ويقول له سيدي البلا تعال سيدي البلا. انا شويه ولات عندي لاطاي تاع كوس بسبت لاشان مزيان. روزمو عندي واحد صاحبي انيس، اصبر افوزي يا صاحبي اصبر انت على بالي من جيت كمل حياتك نوليو نلقاوك تمشي زوج طرف رجليك وحدهم والكورتاك وحدهم من هذا لاشان. اصبر كي تزاك البلا تلقى المني فيه واحد التنوع تكامل غذائي فور خلاص. هو مدير زي المسلسل، بطلة المسلسل اللوبيا فور. ومن بعد والعاشق الولهان في اللوبيا الروز يفنع اللوبيا. حنايا تلمو وكاين واحد الحوايج شغل مبيبيو لهم برك بالبلوكاج تاع لاشان وبلا كراف، اللحم والسلاطه والمشاكل. وكي تجبد البلا هذاك واش تلقى؟ لوبيا مسكينه تعوم ساعات تجيك حمراء ساعات تجيك بيضاء، ونهار تجيك ترونسبارون. اعرف باللي شاف سيرفيس او روح. والصباح كي تنوض تخرج راك رايح للجامعه، تركب في الكوس، لازم تدي معك منشفه في السخانه بيان سور العرق والدنيا. خاطر حنايا جايين ماشيين كي لحقنا الله باش نزيدو نهزو، جات واحد الطفله خليه واش وانا على اخر عمري راح نركب في حمام تاع رجاله، ندخل حمام رجاله. بيسك واحد هبط مسكين منشفه بنت له داخله الحمام. وكنت انا وصحابي الله يذكرهم بالخير كنا كي نلحقوا للشيف ديبارتمون، الشيخ واش هو السيستم اللامدي هذا واش هو؟ السيستم LMD هو سيستم اللي كيدير ماكسيموم دي زيتيديون، بصح واش هو حنا ما نقدروش بيسك لازمنا اللي كيديكم في الال بعد. واش داكم الماكسيموم ديتيديون؟ واش داكم؟ حنا في الال برك نقول لكم برا وروحوا ربي كتب لكم ماكسيموم ديتيديون، حيت اخرين في جواه اخرين دبروا ريسانكم. وكنت في شوا نغني انا وصحابي واحد الاغنيه فور خلاص ليكيب هيا اي 1 2 6 تاع الصباح نوض يا فلوس ديريكسيون ريستو قبل لا يروح الكوس، نوض من الفراش بعينيك مدعمشين، الماء ما كاش ولي طوالات خامجين، نلبس قشين دير شويه جل شويه ريحه كش ما نحي تغمال، نطلع للجامعه نطلع لافيشاج ديت 3 بيل الرطرباج، طاطا سهيله حدات 18 الشيخ حبيبها ليها مربي المسطاش، مالا ذر حقار وشيره كلي بيه الراس. اليوم ندير قيره كي ندخل لاكلاس او دخل استاذ وش بيه يشر بعينه ووقف للباب دارنا انتيرو
خلاص هيا برا برا برا. وكنا كي نخرجوا هكذا نمشيو بكل ونغنيو اغنيه وحده. مشينا كنا نغني واحد الاغنيه كامل، ثاني نحطوها ديما ونمشيو بها في الكوس، واللي هي بيان سور شوفوا مسكين هذاك الزوالي صغير بصغرو ويعاني ما تقرا في ويك. هاد فوزي صحيت فوزي هي تمسخر مسخره. اساتذه. يعطيك الصحة فوزي، بارك الله فيك. J'ai aimé, vraiment bien. Surtout avec le passage تاع coin. La musique هذه تاعك هذه. لا ميوزيك انت كتبتها؟ الاغنيه كتبها انيس عمراني ومنيب وانا كي كنا نقراو في الجامعه. سي بيان لا سي بيان بون ميم واش حكيتنا ايتو فريمون تبعناك لو ديتاي فريمون راك متفوق بلي ديتاي تو شغل صوتي بلي عشنا لا سيتواسيون تاع لي زيتيديون. يعطيك الصحه مشكور 9 على 10 بارك الله فيك. ميرسي عباس. اونفان الناف اونفان. انا بالنسبه لي نشد برك سورتو لا دوزيام بارتي من لا شونسون. اي في الاول مانيش عارف، جافي لامبريسيون ما كانتش كاينه بزاف الانسبيراسيون، ستادي كان فيه بزاف كيفاش نقول لك سيتي بافار كوم تكست، ما كانش فيه دي مومون فور في لا ديسكريبسيون هذيك تاع ليتيديون. سي لا روتين وي مي هذيك لا روتين على بالي لا روتين، مي لا مانيير اللي حكيتها لي ما حسيتش هذيك لا روتين تاع لو ريستورون اكسيتيرا ستادير جو سي با. كان نبدا نحكي الشيخ سامحني، كان نبدا نحكي في لاشان، كان درك نبدا نقولوا زوجي شيخ كما قلت تلقيت هذيك اللي مني ونبدا شغل نجيب لي ديتاي تاع شغل نجيبوا شي شيخ الغاشي في لاشان على 4 ايام ما نخلص. نو جو te demande pas ça mais simplement كما حكيتها هكذايا كان خاصها شويه، كان خاصها ستادير كو سيتي راكونتي هكذا برك بلا فوالا سيتي راكونتي. بار كونتر في لا شونسون تما tu as récupéré le reste. À partir de la chanson, il y avait quelque chose de vivant, كانت حاجه vivant et puis c'était un peu avec un effet amusant, comique, voilà. Il y avait l'effet comique. En fait compte, comme l'effet comique il a été surtout la deuxième partie. La deuxième partie de la chanson. Mais je ne sais pas, peut-être j'ai une idée, hein, peut-être la première partie l'affaire aussi par moment musical quoi. C'est-à-dire pour un peu changer, pour donner باش تعطي لها un rythme. Mais comme هكذايا il y avait pas le c'était plat, voilà. La première partie c'était plat. 7 sur 10. Merci. واش نبيل منبعثوا لك واحد الامانه هكذا. وين هذا؟ صحيح جمدت في الطريق من بك الثلج والدنيا برد الحيل عندنا خلاص. نبيل والله جبتوها باك. ايه جبتها كيف فتح وشوف. با مي هذه شفت واش بيضه هاك ديرها. الجمهور الكريم راح نديكوفري 3 دو با واش تقولوا لهم؟ هذه يسموها البراج ولا اسم واحد اخر سي كوا نتقبه ثاني نتقبه وي خويا. وهذا من شلغوم العيد. بيان سير. يعطيكم الصحة سكان شلغوم العيد، بارك الله فيكم. إلا زدتوا لي سكنة ما نقولش لا يعني. يعطيك الصحة. يعطيك الصحة بارك الله فيك. خويا نبيل معليش بتي ديديكاس بيسك على جال لي زيتيديون بيسك ما نقولوا مازالني دوك ايتيديون كنت نقرا في ديجل ودوك راني في قسنطينة. لي زامي تاوعي في المهم لي زيتيديون كامل بيسك كل حبابي تاع جامعة جيجل كامل وجامعة منتوري قسنطينة كامل. ربي يستركم وان شاء الله الطلبة ديما يبقاو واقفين. استنى ارواح قول لهم بلي هذا جبتوا لي، قول لهم باش يعرفوا. هذا راه جبتو نبيل هاي السلام اخويا نبيل السمانه الجايه. راكي تشوفوا سيداتي دونك هذا هو الدقبه. يعطيكم الصحه سكان شلغوم العيد بارك الله فيكم. بون هاي مكتوبه هنا.